هدول 10 مليون ليرة من فئة ال1000 ليرة اللي هي اصغر عمله بلبنان، يعني هول 10000 ورقة. هالعمله امزع بنستعملها بلبنان وما كثير لها عازة بقى، فانا بدي اقضي النهار عم بصرفهم وشوف ردة فعل العالم بس طلعهم، وكمان بدي احطهم وحده وحده على الطريق وشوف قد ايه بيعلى المبلغ قبل ما حدا يجي ياخذهم. معقول على 100000؟ معقول على المليون؟ معقول اذا شافوا 5000 ياخذون؟ ما بعرف، كل ما اكبر رقم كل ما احلى. اذا بتعملوا بحث على جوجل قد ايه 10 مليون بالدولار بيطلع لكم هذا الرقم 665 دولار. هون بتقولوا wow شو هاليوتيوب اللي عم يصرف 1000 دولار على فيديوهاته، بس بالحقيقة هدول قيمتهم 100 دولار بس، لانه اقتصاد لبنان. خليني اخبركم ليش، كله بلش بايام السلطنة العثمانية. هو معلم شو سلطنة عثمانية خيي، بلش بالفيديو. okay ما تصرخ، بلش. بس صراحة مشي بالطريق هيك مع اكياس مش ظابطة ابدا، فاول شيء بدنا نعمل قبل ما نبلش تصوير هو اجيب شنطة احط هول كلهم فيها. هلا هون في شنط، ما اذا بتساع اللي معي. ها بتساع اقول لك؟ ها قد ايه سعرها؟ 10 دولار؟ نايكي ولا اديداس؟ okay باخذ هيدي. قد ايه باللبناني؟ 195. ها 1000 2 3 4 5 6. بس شو عم تعطينا؟ 895000. تعطيني الافات؟ ايه؟ لا ما بناخذهم. ليه؟ الافات؟ ما معي غيرهم. ما بناخذهم. كيف بدي اخذ الشنطة؟ إذا أنا بعدهم، طيب أنتم عم تعدوا أنا بعد. على عد ما بيمشي، شو أعمل فيهم؟ بعطيهم للزباين ما بياخذوهم. بدي بيع لحتى اشتري ولا بدي بيع لحتى احطهم صمدهم؟ لا بياخذوا، بيتمنوا عليهم هول السوبر ماركت. هلا الدكان اروح اعطيه اياهم بيقول لك قومي عمي. طب خلص هيدي كمشة على صحة السلامة. لك لا يا زلمة لا. حطهم عندك منظر. souvenir. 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 عم وزع بونبون. لا لا فات ما حدا بياخذها عم بيوزعها. حطوا souvenir للبياع. ميرسي. هلا على القليلة الشنطة عم تساعدنا نخبي المصاري لحد ما نوصل على السيارة. على فكرة بنزلنا ناخذ من الألوف. فاضطريت ادفع له من جيبتي واعطيه الوف، يعني كلفتني double حقها هيدي. بس نايكي. والله يكون حدا عم يراقبنا هلا من شي بلكون يقرطنا sniper. شفتوا اليوتيوب؟ شفتوا اليوتيوب شو بيعمل؟ مصاري مصاري monopoly. بس ما حدا بياخذهم منا بس. okay هلا صار فينا نبلش. بدك تجيب قهوة؟ بلا. بدي اعزبك iced caramel latte please. وحدة؟ yes. 260000. ليك؟ ما بعرف قد ايه بيطلعوا هولي، بس اكيد اكثر من 260000. لا والله فلاطة يا وادي. كثير. عديهم. okay هلا صار فينا نبلش. اللعبة هينة، بدي انزل احط 1000 ليرة على الطريق، بس يقطع شخصين ما ياخذوها بزيدهم، إذا رجع قطع شخصين ما اخذوها برجع بزيدهم، وبضلني زيدهم لحد ما اوصل على الرقم اللي العالم حياخذوا فيهم مصاري. في شخص قاطع على الألف، طلع بالألف، طلع بالألف، طلع بالألف وما أخذها، ولا حتى عبر شيء أبدا فيها. طلع على الألف، طلع على الألف، ولا عبروا كمان. ما حدا عم يعبي يعبي الألف، شكلها كثير واطي. صار وقت نزيد. ايه 1000 ليرة ما جذبت الانتباه ولا حدا، فهلا رح تصير 20000. خلينا نشوف. okay هدول شب شب قطعوا ولا عبر القلوب، ورجع شب من وراه شافوا القلوب ما عبرون. شكلها 20000 بعدها واطي. بما انه ما حدا عم ياخذ مصاري، ال 20000 هلا حتصير 50000. بس قبل خلينا نروح نوزع شوي منهم، احسهم ثقال عم يزعجوني يعني. نقي رقم من الواحد اللي بدك اياه. 9. 9؟ كبر شو معك قد ما بدك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. جربت اقول لك كبر شوي ما اقتنعت. الفرصة بتيجي بالحياة مرة بس. أنا بدي أوزع مصاري، ما في عالم ينقوا رقم 9. نقي رقم كثير بسرعة من الواحد للي بدك إياه. بسرعة بسرعة. 5. أكبر شوي. 7. كبر شوي. 1153. وين هربان؟ افتح شنطتك، افتح شنطتك. ليه هربان؟ نقي رقم بسرعة من الواحد اللي بدك إياه. كبر شوي، شو شو القصة عم ينقوا أرقام صغيرة؟ 5. كبر شوي. واضح. هون بعتقد بيطلعوا 500. واضح. مبروك. حبيبي. في شغله كثير على بالي اعملها من المصاري، بعتقد كل العالم بتحلم تعمل هيك كمان، بس نقدر نعملها بدنا نروح على البيت. وانا بعمل edit I believe I can fly. خي طلعت مني، صار فينا نروح نكمل تصوير. انا هيك بدفع المصور تبعي، خليه يتعذب. okay، الشنطة صارت اخفف بشوي، في 50,000 على الطريق. في شخص واقف على المنيو دغري بلزق المصاري، اذا بيطلع شوي لتحت بس يعني بيقرا القصص مكتوبة تحت على المنيو بيشوف المصاري. هاي الشخص بعد قطع ولا همه المصاري، اذا العم مبلغ بوجهه والبسينة حد المصاري كمان، يعني بيطلع على بسينة بيلاقي المصاري. هل حياخذ المصاري ولا لا؟ يلا خذهم خذهم خذهم. صور صورة بسرعة، تصور حد المصاري وفل، يعني تصور حد المصاري وفل، عم صور المصاري وفل، واحدة منهم. فشو لازم نعمل أليكسي؟ زيد. ايوه هول 100,000 هلا حينزادوا على 50 اللي على الارض، يعني المجموع حيصير 150. منه كفاية ابدا للاسف. ولا الشخص الثاني. هلا قطعوا شخصين ورا بعض، حنعطي بعض شخص زيادين او الثالثة ثابتة. في عنا مسيو ومدام ومدام جايين. واضح انه العالم ما همهم المصاري وما عم تاخذهم، فشو بنعمل أليكسي؟ نروح على البيت؟ لا بندوبلهم، بس قبل خلينا نروح ناكل ونرجع نجي. ليه كنا؟ ها وحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، معك سبعة، يوم 600 ثمانية، 9، 10، بتاكل وبتخلص بتكون بعدك أنا 15. اعطيه ساندويش لقمة لقمة. الله يسامحك، ما عندي شيء ثاني أقوله. يمكن يطلعوا زيادة. هلا هيدي صار فيها استعملها برود باطون. أنا قاعد عم حط مش عارف قد ايه صاروا بقى. اذا بدك ليكسي وهلا بعد شي جمعة لنخلص ساعات بندق لك بالمحاسبة بنقول لك بتقول لي قد ايه؟ ايه دق لي قل لي. ايه اكثر من 600. يعني بدك بعد يعني. لا بدك بعد اكيد. ايه هيك اضبط. هيك مشي حالهم؟ شكلهم هيك. قول هول اللي كانوا ناقصين. شكلهم هيك. المهم ناكل بس. بس بص الاكل وعم باكل وبعده عم بيعد. قديش فيك تحط بجيبتك بلا ما يوقعوا تخليهم معك؟ بلش. تلعبها بطريقة استراتيجية. والله شكلك عاملها قبل بمرة، مجربها بالبيت؟ ليك لازم احط له وقت. ايه؟ بدك ما تخلص الشنطة. إذا خلصت الشنطة ما بيطلع لك الشنطة. طيب خلي لك الشنطة بس. إذا انخزق البنطلون كمان أنا ما خصني فيه. ماشي. نقلنا على تاني جيبة. يا كان لازم نحط وقت، يا كان لازم ننقي حدا بنطلونه أصغر. شو عم يساوي معك؟ حس معه مش عارف شايل هم، أكيد يعني بكل ثقة. أنا كان عامل حسابي هاي صورها مع شي 3 أشخاص. هيدي هي؟ هي هي. ضيعت أكثر ما كنت متوقع. مبروك لك. هلا حميت اللعبة، حيصير في مليون ليرة على الأرض، يعني إذا حدا بيطلع عليهم ما بياخذهم بيكون عم يروح عليه مليون ليرة. okay، بنتين قاطعين، هل حياخذوا المصاري ولا لا؟ يا خيي ما حدا بده مصاري؟ معقول عم يخافوا من المصاري؟ انه هيك مصاري ببلاش على الارض. طيب المليون ليرة ما جت بيت حدا، والفكرة انه عتمت الدنيا وحتى المصاري على الارض ما بينقطعوا، فاللي حيصير انه حارجع اجي لهون بكره وارجع اعيدها، لالكم حيقطع ثانية ربع ثانية، بس لالي حيكون نهار ثاني. ف صرنا ثاني نهار وصار وقت نكمل التحدي. من بعد ساعات وساعات وساعات عد صار معي مليون ليرة لوف. اللعبة معروفة، نقدر نحطها على الطريق بس حدا ما ياخذهم ونزيدهم. تمت العملية بتمام باطمئنان باطمئنان بنجاح. انا حاسس حياخذوهم، شو اقول لك؟ ما اخذهم. طلع ما اخذهم. صار مجموعة عالم قاطعين ما حدا عم ياخذهم. يا اخي مليون ليرة هول عم يتمشوا العالم. اخر شخص ما بياخذهم حدوبلهم. تم ولا شيء. يا اخي ما بدكم مصاري؟ بتعرف شو؟ منزيدهم منزيدهم منزيدهم. نحن وعم نعد زيادة في عم قاطع، أنا بدي زيد قدهم، زيد مليون ليرة. شايفهم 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 شايفهم. عامل حالي على التليفون. ايه خليني انزل ساعده حرام. اخذهم. حدا بيعرف قيمة المصاري؟ مصاري هول. ليه ما بيمشوا؟ حطوا، خذوا خذوا الك. حاطينها على الارض. خذهم حطهم الك. على كل حال. عم صور فيديو انا حاططهم، فهول في كاميرا هونيك عم صور. Thank you. خذهم. يعطيك العافية. طلع من نصيبك. موفق. اخيرا حدا اخذهم. هيك بنعرف الرقم اللي بخلي العالم تاخذهم، والاهم انه بعد في معنا كثير. حنروح نوزعهم. هول اللي معنا اياهم حننزل نوزعهم هيك بطريقة عشوائية. مسافر بكره، في معي هون مش عايزهم. معي هون عم صار صندوق برا. معلم انا مسافر بكره، ما بدي هولي، خليهم معك. انا امبارح جيت من السفر وهولي ما بدي اياهم. هيك. عن جد؟ ها؟ انت دغري خدي كمشة. خدي كمشة. طب خدي كمشة. شو هو حقهم؟ يعني خدي كمشة. على الدرج، على الدرج او شي مطرح، حولي تعوا نعطيهم اياهم. هم يلي معنا، تعي تعي. لا لا انا تعي هات. الشنطة خلصت والقلوب خلصوا. Subscribe بس، هيدي هي.